سلام الحباب، صحة عيدكم، نهاركم مبروك. كي راكم؟ لاباس؟ راكم غاية؟ نقولها لكم مسبقا ولا مؤخرا راكم عارفين. هنايا كما شفتوا الله غالب رمضان، تعرفوني ما نطيقش، يطيق عليا تاع بصح. احنا درنا التحضيرات تاع وجدة السني تاع نهار العيد ان شاء الله. وهنايا هذه كما قال لك جولة خفيفة ظريفة. واش صنعت الكاطو تاع العيد، يعني كان كمية قليله قليله بزاف، وراكم عارفين مع كنت ظروف المرض الله غالب حسنوا العون، درت غير كمية قليله mais فيها بركة الحمد لله. يعني ما خدمتش السنة كاطو بزاف، المهم حاجة غير وين تتحط العين وخلاص. خدمت هذا الكاطو، خدمت هذا الصابلي، يعني حاجة خفيفة، مهم كما قال لك تشبحي بها الطاولة. ودرت يعني هذا كان خدمته تاع ال ovale بالكريمه وال confiture تاع ال fraise، وكما قال لك كان شهي وهايل. خدمت هادو الحبيبات تاع الكاكاو مع هذاك القليب الزين اللي نهديه لكم بالكراميل. درت هذا المقروض البريستيج، وهنايا درت هادو الحبيبات، يعني درت غير سني صغير تاع البحلاوه. كانت يعني قلت لكم والله غير خدمتها في ظروف الله غالب المرض، راكم عارفين. يعني هذا رمضان كما قال لك جاب خيره وده خيره وبركته. ان شاء الله حباباتي تكونوا بخير وعلى خير، نتلاقاو ان شاء الله وعوده ميمونة الى كما قال لك الى العمل. هنا كان ليلة قبل العيد، يعني كما عارفين التحضيرات، نوجدوا السنين، نوجدوا même كنت ثقيلة في توجاد السنين، كي كنت كلشي ثقيلة فيه، والله الا كنت ثقيلة même الفيديو راني ثقيلة فيه باه نحطه لكم. الله غالب مانيش عارفه واش تصرالي، مانيش عارفه اش كاين. وهذا البنيون من ايادي هند، يعني خدمته هند، كنكم عارفين هي spécialiste في البنيون. يعني دارتها بهذو les modèles، دارت شوية تاع الورد، دارت هذا تاع عيد سعيد، ودارت بالكاوكاو ال effilé، يعني خلطت هاك وهاك وهاك، وصورنا هذو الحبيبات. يعني هذا راح كما قال لك في السماء، ما باتش ليلة ولا زوج، والله غير راح في السماء. حطيته من طار منه، شكون ديك له الله يعلم. نيت واحد الزوج حبات ولا ثلاثة، مانيش عارفه كيف خزنتهم والله العظيم. وهنا كما نقولوا نضنا الصباح، يعني وجدنا قهوتنا. هنا كما قال لك راكم عارفين كانت السني تاع القهوة toujours حاضر. مع هذو الحبيبات تاع الكاطو. نقول لكم عيد سعيد وكل عام حبيباتي بخير، كما قال لك داخل الوطن وخارج الوطن. احباباتي تاع الغربة نقول لكم صحة عيدكم. ام نذير نقول لك صحة عيدك من فرنسا. هنا كنت وجدت هذو اللي قلت لكم السني، وهنايا هذو الحبات خدمت التمر الاخر المحشي. هنا قبل ما يروحوا للصلاة انا نوجد التمر يشربوا هذه fois ما زمزم ولا بالحليب واش اللي كاين. حطيت لهم هذو حبات التوانه اللي بقاو، يعني خليتهم غير هكا وريتهم لكم. الطابله كانت ما شاء الله، راكم عارفين ذراري النسافات كما قال لك كانت المشبحه الحالة باللي كاين باللي عيد، اجواء تاع العيد. وهنا يا حبيبتي تقهوينا كي جاو من الصلاة، يعني كل واحد راه يا اخي راكم عارفين النهار الاول تاع العيد كيفاه يصرى لهم. اللي شاد التليفون يشد، واللي يهدر يهدر، واللي يغافر يغافر. هنايا كما قلت لك راكم تشوفوني حبيباتي بالطابليه، يعني كل الطابليه وين ما نروح تروح معايا ما تخطينيش الله غالب. هذه هي، يعني كنت درت معاكم غير هذه الجولة خفيفة. هنا درت الفطور، يعني راكم عارفين نهار العيد الطعام، يعني كنت toujours الطعام انا نبغيه بالرايب والفول، يعني الوصفة المفضلة عندي اللي يبغيني هذه هي الوصفة تاعي. افطرت، يعني كنت انا الاولى، انا نبدا بروحي، انا نسبق روحي انا الاولى، ومن بعد اللي يجي كما قال لك يدي الطبسي تاعه، ما كناش متلامدين. وهنايا هذه المهيبه اللي جابوها البنت اختي، يعني ما خبروناش وجابوها لنا على غفلة. يعني كما راكم عارفين كانت الدار اللي فيها الكبير فيها ضياف فيها الاخر داخل دا خارج، ما كناش موجدين رواحنا. درنا غير هذه التحلية تاع خفيفة بالليمون، حطيناها ال dessert اللي كان كاين، ما خبروناش اخر لحظة. عيطونا قالنا رانا جايين، يعني واحد طاح واحد ناض وراكم عارفين. هنا كانوا جاو، حطينا هذا ال plat، درنا ال jus، درنا ذاك ال dessert، وحطينا البنيون مع ال jus مع ذاك ال dessert، وكانت قاعدة شابه. الله الله، نقول لكم صحة عيدكم احباباتي، راكم كما قال لك ربي يخليكم. كانت جماعة في القمه، ضحكنا وزهينا. وهنايا درنا ثاني كان بعد كي كملنا ذيك التحليات حطينا لهم كاطو وقهوه. راكم عارفين كما قال لك شباح الجماعة القهوة، والقهوة يعني ما تجمعيش بلا قهوه. حطينا هذا ال service، يعني كنا موجدينه، قلت لكم الله غالب على غفله، يعني كنحطوا من هي نحطوا منا، هذه هي. ونقول لهم معليش، المهم تفكرتوا عروستكم وكملتوا كما قال لك وسيتو، ربي يخليكم ان شاء الله. حطينا قلت لكم كانت هنا ثاني هنا في الدار عندهم، وهذه كانت في الكوزينة وهنا في الدار. حطينا هذه القعدة، كانوا جماعة منا وجماعه من هي، فوتنا ذيك كما قال ذيك الجماعة فوتناها ما شاء الله. نقول لكم العقوبة ان شاء الله للعرس هذه، كما قال لكم ربي يهنيكم وربي يهني كاع العرايس تاع السنة واللي راهم مازالوا، والعقوبة للخياتي كيما داروا. هنايا هذه المهيبه اللي جابوها لها، يعني راكم عارفين دوزان يجيبوا لها حقها تاع، المهم تفكرتها عزوجتها قاش كيما نقولوا حنايا منا في تيارت يجيبوا كيما هكا، تجيب لها حقها تاع الكاطو واش خدموا فاني هما، وتعاود ترجع لهم وفاني الطفلة واش دارت. يعني هذا الكاطو اللي كانوا جايبينه تاع دار راجلها. نقول لهم صحة عيدكم، يعني ما شاء الله كان حاجة بريستيج، كان حاجة في القمه. نقول لكم خياتي انا هنايا نقول لكم تهلاو في رواحكم وسمحوا لي، راهم عندي وصفات تاع رمضان من بعد نشاركها مع حباباتي. نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في رواحكم وصحة عيدكم كاع الحباب.